السلام عليكم. الوغ مرحبا بكم في هاد لا سيونس ان شاء الله اللي غادي نحاولوا من خلالها نديروا واحد لا كوريكسيون دو ليكزercice d'application qui concerne le premier chapitre en physique, bien sûr pour les niveaux de deuxième bac, sciences physiques, sciences mathématiques et sciences de la vie et de la terre. Le chapitre titulaire des ondes mécaniques progressives, الموجات الميكانيكية المتوالية، يعني الشابتر الأولى في دروس الفيزياء. ديجا الا شفتوا معايا في لاشين يوتيوب كنت تطرقت الى تصحيح مجموعه من التمارين. تتم لهاد التمارين غادي نحاولوا نصححوا واحد ليكزercice اللي لوبجيكتيف ديالو، يعني الهدف ديالو هو لابليكاسيون دي زوند التراسونور اون دومين ميديسين، يعني تطبيق الموجات فوق الصوتيه في الميدان الطبي. كما كتلاحظوا معايا في هذا الشيما، يعني الا بغينا مثلا نديروا تشخيص الدماغ ديالنا، يعني لي زيميسفير سيريبرو، لي دو بارتي ديال الدماغ ديالنا، ممكن نديرو تشخيص سوا بلي زوند التراسونور يعني بالموجات فوق الصوتيه، ممكن نشخصو بلي رادياسيون نوكليير يعني الدرس ديال التحولات النوويه، من بين التطبيقات ديالها تشخيص مثلا بعض الامراض سواء في مختلف اعضاء الجسم، من بينها تشخيص الدماغ. الوغ كما كتلاحظوا معايا هنا، يعني هاد لوبجيكتيف هو ندير واحد لا كومباريزون دي دو لارجور، يعني لا لارجور غوش ديال هاد ليميسفير و لا لارجور دروات. يعني بارفو من بين التشوهات الخلقيه اللي كيوقعوا للانسان فاش كيتولد، ممكن يكون عنده تشوه في الدماغ ديالو. يعني واحد في الدماغ ديالنا كيتكون من دو بارتي، لا بارتي دروات اي لا بارتي غوش. بارفو الانسان كيتولد كيكون عنده تشوه في الراس ديالو، يعني واحد البارتي كتكون كبيره على البارتي واحده اخرى. الوغ تما في الميدان الطبي، يعني في الميديسين كيديروا هاد لي زوند، كيطبقوا دي زوند التراسونور باش انهم لوبجيكتيف هو يحسبوا هاد لا لارجور غوش لا لارجور دروات ويديروا واحد لا كومباريزون باش نقولوا بان الشخص نورمال. خص هاد لي دو لارجور يكونوا لي ميم، يعني خص تكون ال كتساوي ال بريم، ما خاص يكون شي بارتي كبيره على بارتي واحده اخرى. صافي. Voilà, c'est pour ça qu'on utilise bien sûr des ondes ultrasonores. كما كتلاحظوا معنا عندنا واحد لا سوند، يعني واحد المجس اللي كيرسل هاد الموجات فوق الصوتيه. هاد الموجات فوق الصوتيه كينتشروا في لي دو ميليو، يعني في الوسطين. الوسط الاول عبر الهواء لير، الوسط الثاني يعني عندنا لي 3 ميليو، لو ميليو نيميرو 1، دوزيام ميليو اي تروازيام ميليو. الميليو الاول كيتكون بلير، وحنا كنعرفوا بان لا فيتيس دو بروباغاسيون دي زوند التراسونور في لير سي 340 متر بار سكوند، نقولوا لا فيتيس او بيان لا سيلاريتي. في الدوزيام ميليو لا بارتي غوش د ليميسفير، يعني البارتي اليسرى ديال الدماغ الانسان. وهذا الميليو كتكون غالبا بورسونتاج كبير ديالو من الماء، حيت الدماغ ديالنا يعني النسبه الكبيره ديال داك الميليو اللي عندنا في الدماغ الماء هو الماء، كيتكون من الماء. الوغ هاد لي زوند التراسونور غادي ينتشروا في الماء، وكنعرفوا بان لا فيتيس او بيان لا سيلاريتي دو بروباغاسيون دي زوند التراسونور في لو سي 1500 متر بار سكوند. لا ميم شوز بور لا بارتي غوش و لا بارتي دروات، يعني لي دو بارتي كيتكونوا بزاف من الماء. الوغ هاد لي زوند التراسونور فاش غادي يدخلوا هاد لي دو بارتي غادي يلقاو لو ميليو بورسونتاج كبير ديالو هو الماء. مزيان. و بارمي يعني parmi les caractéristiques des ondes ultrasonores وانهم كيخضعوا لا ريفليكسيون، الانعكاس. مثلا هاد لوند التراسونور اللي غادي نرسلو بهاد المجاز في النقطه بي 1 كينتشروا في الهواء، كيضربوا بلا بارتي هاد لا باروا اكستيريور د ليميسفير غوش وكيوقع لهم الانعكاس، يعني كيمشيو كيضربوا في هاد الغشاء الخارجي وكينعكسوا. حيت كنعرفوا بان الموجات فوق الصوتيه فاش كتضرب في واحد لوبستاكل كيرجع ليكو، يعني الصدى ديال داك الصوت كيرجع. لا ميم شوز، غير كيتغير الوسط الموجه فوق الصوتيه تنعكس، دونك كتمشي بواحد لا ديستونس دي وكترجع بلا ديستونس دي. الجزء من هاد الموجات فوق الصوتيه غادي يخترقوا الوسط، يعني غادي يدخلوا للدماغ الانسان. فاش كيدخلوا كيلقاو واحد يعني لا باروا انتيريور اللي كتفصل ما بين البارتي غوش و البارتي دروات ديال ليميسفير. سي بون. الوغ فاش يلقاو هاد لوبستاكل حتى هما غادي يرجعوا بي 2، هاد الموجه فوق الصوتيه كتدخل حتى لداخل، كتلقى دوزيام اوبستاكل كترجع كيوقع له الانعكاس. تخوازيام اون ديل تراسونور، يعني هاد لي زون ديل تراسونور
غادي يفوتوا الهواء لير، غادي يفوتوا هاد البارتي كوش اللي هي الماء، وغادي يدخلوا حتى لا بارتي دوات. غادي تلاقاو بواحد لوبستاكل اللي هي لا باروا انتيريور ديال هاد ليميسفير دوات، وكيوقع لهم انعكاس. دونك الموجات الفوق الصوتيه هنا تنتشر في 3 اوساط: الهواء، لا بارتي كوش اي لا بارتي دوات. وعندنا 3 اوبستاكل: لوبستاكل الاول، لوبستاكل الثاني، التروازيام اوبستاكل. فوالا. عندنا هاد لوسيلوغرام اللي كتلاحظوا معايا، هاد لوسيلوغرام واحد الجهاز، سي بون. هاد لوسيلوغرام هو الجهاز اللي كيديتيكتي لي ديفيرون سينيو. ما بالكمش هنا غادي نحاول نعطيكم هاد لي سينيو اللي عطاه لنا هاد الجهاز ابخي. يعني كما كتلاحظوا بان هاد لا سوند، هاد المجس اش كيلعب الدور ديال الباعث، ليميتور ديال لي زوند التراسونور، او ميم طون لوبجيكتيف ديال الريسيبتور، سيتادير هو اللي كيرسل موجات فوق الصوتيه، وهو اللي كيستقبل هاد الموجات فوق الصوتيه. يعني الصوت كيمشي كيضرب في هاد لوبستاكل وكيرجع وكيتستقبل هنايا. دونك ايميتور ريسيبتور او ميم طون. وهاد لوسيلوغرام كيعطينا مختلف الاشارات المستقبله من طرف هاد المجس. دونك عندنا واحد هاد لوسيلوغرام كيعطينا واحد لاكور كي ريبريزونط كوا، كي ريبريزونط لامبليتود، الوسع ديال هاد الاشارات، لامبليتود اللي الوحده ديالها متر، اون فونكسيون بدلاله الزمن بالسكوند. سي بون. بما ان عندنا 3 ميليو يعني 3 زوبستاكل، غادي يكون عندنا 3 سينيو، 3 الاشارات. الاشاره الاولى عطاه لنا هاد لوسيلوغرام في المده الزمنيه 10 سكوند. جينا لهنا لقينا واحد الاشاره الاولى في 10 سكوند، هنا في السكوند بيان سور. دونك ماذا نقصد بهاد 10 سكوند؟ هاد لو طون تي 1، حيت الا شفتو معايا هنا هذا هو لو طون تي 0 سكوند. ولو طون تي 0 شنو هو؟ لو طون تي 0 هو لانستون فاش حنا رسلنا هاد مختلف الموجات فوق الصوتيه، فاش رسلهم ليميتور لانستون تي 0. هاد الموجات فوق الصوتيه مشاو ضربوا في الغشاء الخارجي ديال ليميسفير غوش، وقع لهم الانعكاس. فاش انعكسوا استقبلناهم بهاد لا سوند، وهاد لا سوند عطاتنا واحد الاشاره. هاد لوسيلوغرام ديال لا سوند عطاتنا هنا واحد الاشاره في 10 سكوند. الوغ هاد 10 سكوند هي فاش مشاو لي زوند التراسونور ضربوا في هاد لا باروا اكستيريور ورجعوا. هاد المده فاش مشاو هاد الموجات فوق الصوتيه ورجعوا خلال 10 سكوند، منين رسلناهم حتى مشاو ورجعوا. دوزيام سينيال يعني فاش كيدخلوا في بي 2 كيدخلوا حتى لا بارتي انتيريور وكيوقع لهم انعكاس. لو طون هو 160 سي بون، 160 سكوند. هذا ديال بي 1. خلاص بيان سور هنا بي 0 فاش رسلناهم، هنا فاش استقبلنا الاشاره الاولى. بي 2 ديال هاد الموجات اللي دخلوا حتى لداخل ورجعوا. و بي 3 خلال 310. فوالا هنا بي 3 310 سكوند. دونك هاد لي زانستون هما لي زانستون ديال اللي يعني هما المدد الزمنيه اللي قطعوهم هاد الموجات فوق الصوتيه باش يمشيو ليميتور ويضربوا في لوبستاكل ويرجعوا. بروميي اوبستاكل، دوزيام اوبستاكل، تروازيام اوبستاكل. تري بيان. دونك ابخي ما فهمت هاد ليكزيرسيس، خلاص في لي دوني عاطينا لا فيتيس او بيان لا سيفيريتي دو بروباغاسيون دي زوند التراسونور في الماء، حيت الدماغ ديال الانسان غالبا كيتكون بزاف من الماء. دونك هاد الموجات كينتشروا داخل الدماغ بواحد السرعه 1500 متر بار سكوند. يعني الموجات الصوتيه فاش كيدخل الدماغ ديالنا لداخل يعني كينتشروا في الهواء 340، وفاش كيدخلوا لداخل كينتشروا 1500 متر بار سكوند. كيكونوا سرعه. علاش؟ فين كاين هاد لا ديفيرونس؟ حيت لي موليكول ديال الهواء يعني جزيئات الهواء هما O2 CO2 ديازوت و لارغون. هاد لي 4 تيب دي موليكول اللي كيكونوا لا كونستيتيون د لير كيكونوا ديسبيرسي يعني متباعدين بعضياتهم. الوغ باش ينتشر الصوت شنو هو البرانسيپ ديال البروباغاسيون دي زوند التراسونور في لير؟ قلنا البرانسيپ ا كوز دو لا بريسيون اي ديبريسيون دي كوش اتموسفيريك. يعني الصوت كيضرب في هاد الطبقه كتزيد كيوقع ليها كومبريسيون كتقيس هاد الطبقه وترجع لبلاصتها، عاوتاني هاد الطبقه غادي تزيد تقيس الطبقه الاخرى وترجع لبلاصتها. وبما ان هاد الجزيئات متباعدين بعضياتهم الوغ الصوت كيحتاج واحد المسافه باش يوصل، عاوتاني يحتاج مسافه اخرى باش يوصل، انسي دو سويت. عليها في الهواء كتكون السرعه اقل 340. ولكن الصوت فاش كيدخل الدماغ ديالنا، الموجات فوق الصوتيه فاش كيدخلوا للدماغ ديالنا كيلقاو جزيئات الماء، وجزيئات الماء متقاربين بعضياتهم، ماشي متباعدين، متقاربين.
الوغ جزيئه دغيا كضرب جزيئه باش نوصل الصوت. ولا عندنا السوليد كيتكون من لي زاتوم بلو كومباكت يعني متماسكين. مثلا هذا ديال النحاس ياك، مثلا هنا واحد فيليز النحاس، هنا ليميتور هنا الريسيبتور، نرسلو هنا الصوت. الذرات متماسكه فيما بينها، الوغ الصوت يعني كل ذره كتعطي صوت لذره اخرى. بما ان الوسط متماسك غادي تكون لا فيتيس كبر سيبيريور ستريكتومون ا 1500. يعني لا سيليريتي او بيان لا فيتيس elle dépend du milieu et les constituants du milieu. واش compact ولا dispersé. Voilà. Alors, première question, calculer la distance séparant l'hémisphère gauche et la sonde. C'est bon? Alors, طلبوا منا نحسبوا la distance. هاد la distance هادي حنا خلاص قلنا وسط الهواء l'air. Alors طلبوا منا نحسبوا هاد la distance qui sépare quoi? Qui sépare la sonde المجاس الموجات فوق الصوتية et la paroi extérieure de l'hémisphère gauche. يعني المسافة اللي كتفصل ما بين هاد المجاس والطبقة الخارجية للهيمسفير غوش، يعني هاد المسافة هادي. سي بون؟ إذا الوسط هو لا. كنعرفو بأن لا فيتيس دو بروباغاسيون دي زوند التراسونوفلير هي 340. و لو طون اللي استغرقوها هاد الموجات باش يمشيو من لا سوند حتى لا بارتي اكستيريور د لهيمسفير غوش هي هادي، هي 10 سكوند. يعني باش مشاو هانتا الي غوتور، حيت مشاو ضربو في هاد لوبستاكل، الصدى جا، الصدى ديال الصوت رجع، حتى يرجع عاد هاد المجاز كيستقبلهم بالريسيبتور وكيعطينا هاد الاشاره. يعني مشاو ورجعوا في 10 سكوند. الوغ لا كيستيون كالكيلون خصنا نحسبوا لا ديستونس دي كي سيبار لا سوند بهاد لا باروا اكستيريور د لهيمسفير غوش. نطبقوا لا غولاسيون ديالنا. اش كنعرفوا بان لا سيليريتي او بيان لا فيتيس اون جينيرال كتساوي لا ديستونس سور لو طون. وهاد لو طون ديال 10 سكوند فيه لالي بليس لو روتور دي زوند التراسونور. ما غاديش ندير دي، غادي ندير دي بليس دي، مشات ورجعت، دونك دو فوا دي. ما تنساوش نرد عليكم هاد دو فوا دي، حيت هاد الموجات فوق الصوتيه ماشي يحبسوا في هاد الغشاء الخارجي، الغشاء الخارجي ديال ليميسفير غوش، لا ضربوه هنا في هاد لوبستاكل ورجعوا، يعني حتى رجعوا عاد استقبلناهم بهاد الاشاره د 10 سكوند. دونك الا درنا دي بليس دي هي 2 دي، نقسموا هاد لو طون. الوغ هي 2 دي او دلتا تي هي تي 1. تي 1 هو تي 0. تي 0 هي لحظة إرسال الموجات فوق الصوتية من ليميتور اللي هي 0 سكوند، وهنا 10 سكوند. ألوغ كنقلبو حنا على دي امبليكو لا ديستونس دي. لا ديستونس دي كتساوي في دو لير فوا تي 1 سيغ 2. ابليكاسيون نيميريك هي 340. في لي دوني عندنا لا فيتيس دو بروباغاسيون دي زوند التراسونوفلير هي 340، كنضربوها في 10 وكنقسموها على جوج. 340 في 10 هي 3400 سيغ 2. وديرو لنا لابليكاسيون نيميريك، هادي هي لا ديستونس دي. داكوغ، حاولوا ديرو لابليكاسيون نيميريك شحال تعطيكم. الوغ 3400 ديفيزي سيغ 2 صافي كومبيان؟ 3000 على جوج كتعطيك 1500. 3000 على جوج هي 1500، 400 على جوج هي 200 هي 1000، و500 زائد 200 هي 1700 متر. فوالا لا ديستونس سي 1700 متر. سي بون؟ 1700 mètres. Voilà. Deuxième question. Quelle est la durée delta t du parcours de l'onde ultrasonore dans l'hémisphère gauche? La question, quelle est la durée delta t? يعني هاد لا durée هادي صافي اللي كيستغرقوها دي زوند التراسونور دون ليميسفير غوش. ليميسفير غوش هو هذا، وهاد لا بارتي هادي، وهادي ليميسفير دغوا. هنا الجزء الايسر ديال الدماغ، وهنا الجزء الايمن. الوغ قالوا لنا هاد لي زوند التراسونور فاش غادي يدخلوا هاد الجزء الايسر شحال كيستغرقوا في الوقت، سيتادير باش يمشيو ويرجعوا في هاد لا بارتي غوش شحال الوقت غادي يستغرقوا في دلتا تي. غادي نخدموا هاد لوسيلوغرام. هاد 10 سكوند شنو هي؟ 10 سكوند هي لو طون اللي كيستغرقها لي زوند التراسونور في لير باش مشاو ورجعوا غير هنايا. سي بون؟ 160 سكوند هي الوقت اللي كيستغرقوها هاد الموجات فوق الصوتيه فاش كيمشيو من الميجاس من لا سوند حتى يدخلوا لا بارتي انتيريور د ليميسفير غوش ويرجعوا. صافي؟ دونك هادي باش تمشي وترجع خلال 160 سكوند.
ونحيدو منها هذه فاش مشات في لي رجعات اللي هي 10 سكوند. الوغ باش نحسب هاد لوطون، هو هاد لوطون هذا كامل ناقص هاد لوطون، حيت هما طلبوا لك غير المده اللي استغرقوها الموجات فوق الصوتيه داخله، اللي استغرقوها هاد لي زوند التراسونور داخل يعني ليميسفير غوش، لا بارتي غوش دو ليميسفير. فوالا دونك غير فاش ندخلو لهنا ورجعو. الوغ غادي تاخد هادي كامله فاش مشات ورجعت خلال 160 وتنقسم منها هادي 10. الوغ دوزيام كيستيون، دلتا تي غادي تساوي هادي تي 0 تي 1 تي 2 اي تي 3. الوغ غادي تساوي تي 2 موان تي 1، تي 2 موان تي 1. مفهوم؟ حيت تي 2 هي هادي مشاو ورجعو، تي 1 هي هادي. الوغ إلا بغيتي هادي دير هادي ناقص هادي، دونك 160 ناقص 10 صافي كومبيان 150 سكوند. هذه المدة المستغرقة من طرف الموجات فوق الصوتية داخل يعني داخل l'hémisphère gauche. C'est bon? La question numéro 3. Déduire la largeur L de l'hémisphère gauche. Alors, قال غادي تحسب ليا la largeur L de l'hémisphère gauche. L'objectif de l'exercice هو la comparaison de la largeur de l'hémisphère gauche مع L prime اللي هي la largeur de l'hémisphère droite. باش نشوفوا هاد الانسان واش نورمال ولا لا. باش نعرفوا واش نورمال ولا لا خص يكونوا لي دو لارجور ايغو متساويين. يلا نخليكم تفكروا في هاد لا كيستيون. سي بون؟ فكرونا في هاد لا كيستيون، حسبوا لنا اي ولي دوني هما عندكم. ابخي نديروا لا كوريكسيون ان شاء الله. الو فوالا فكرتونا في لا كيستيون، يلا شكون يجاوب؟ بون قالوا لنا نحسبوا اي. حنا كنتواجدوا في اي وسط، واش في اليد ولا في الفوق ولا في الماء. حنا خارجين دابا لا، حنا دخلنا لدماغ الانسان وقلنا دماغ الانسان كيتكون يعني واحد النسبه كبيره ديال الماء. الوغ هاد الموجات فوق الصوتيه غادي يكونوا كينتشروا داخل الدماغ بسرعه 1500 متر بار سكوند، اكثر من الليف، حيت قلنا لك كيتكون من لي موليكول بلي ديسبيرسي متباعدين. الوغ لا فيتيس كتكون صغيره. باغ كونطخ الليكيد كيكونوا دي موليكول H2O متقاربين، والسوليد متقاربين اكثر متماسكين، يعني في السوليد السرعه اكبر كيتبعها الماء عاد الهواء. فوالا دونك كنحاول نمسح هاد لي دو كيستيون باش ندوزو لا كيستيون نيميرو 3. Donc la question numéro 3, on doit calculer la largeur L de l'hémisphère gauche. Donc, غادي نخدمو بلا فيتيس د البروباغاسيون ديال لو سون داخل الدماغ اللي هي الفيترو. اش كتساوي؟ هاد دلتا تي اللي ديجا حسبناها من هنا لهنا اللي هي 160 ناقص 10 لقينا 150 سكوند. هاد دلتا تي هي المده المستغرقه من طرف الموجات فوق الصوتيه من هنا لهنا في لالي اي روتور ديالهم اللي هي هادي كامله ناقص هادي اللي هي شحال لقينا 150. والمسافه المقطوعه باش يمشيو الموجات فوق الصوتيه داخل يعني لا بارتي ليميسفير غوش خصهم يمشيو يرجعوا. الوغ غادي يستغرقوا واحد لا ديستونس 2 زيل مشاو ورجعوا، حيت لا لارجور هي ال الي روتور هي 2 زيل. الوغ غندير 2 فوا ال سور دلتا تي اللي ديجا حسبناها، حنا بغينا ال. الوغ اش كتساوي في ديال لو فوا دلتا تي ديفيزي سور 2. ابليكاسيون نيميريك 1500 فوا دلتا تي قلنا 160 ناقص 10 باش نخليو غير هادي اللي هي 150 سور 2. ونديرو لابليكاسيون نيميريك. يلا حاولوا ديروا هاد لابليكاسيون نيميريك 1500 فوا 150 اللي هي دلتا ال سور 2. سي بون 1500 فوا 150 سور 2 كتعطينا. Alors implique que la largeur L égale 1,2 fois 10 à la puissance. Voilà, غادي نشوفو لي زينيتي هنا عطاونا bon نعطاونا ميكروسكوند.
معطيناش بهنا عندنا هنا ميكرو سكوند صافي. الوغ دلتا تي اللي ديجا حسبناها في لا كيستيون 2 دلتا تي لقينا فيها 160 ميكرو سكوند موان 10 ميكرو سكوند هي 150 ميكرو سكوند. خصنا نحولوها للسيستيم انترناسيونال حيت هنايا في محور الافاصيل عاطينا هادو بالميكرو سكوند ماشي بالسكوند، الوحده هنا ميكرو سكوند. الوغ خصنا نضربوها في 10 بويسونس موان 6. الوغ 150 باش نحولوها للسكوند نضربو في 10 أس ناقص 6، وكان عندنا نانو سكوند نضربو في 10 أس ناقص 9، ميلي سكوند نضربو في 10 أس ناقص 3. سي بون نعطيو لنا التحويل. دونك كتعطينا 1,5 fois 10 puissance 2 fois 10 puissance moins 6 il y a 1,5 fois 10 puissance moins 4 secondes. C'est bon? Donc on va regarder l'application numérique. Donc on a c'est 1, donc V de l'OIA 1500 delta T 1,5 fois 10 puissance moins 4 sur 2. On a regardé l'application numérique. 1500 fois 1,5 fois 10 à la puissance moins 4 sur 2, ça fait combien? 0,11 mètres. Rien نحولوها centimètres. Mais le mètre de centimètre نضربو fois 100 اللي هي 10 puissance 2 كتعطينا 11,25 centimètres. C'est bon. Donc la relation بين V de هي 2L fois delta T حيت delta T فيها l'allée des ondes ultrasonores et le retour des ondes ultrasonores. Aller retour. حيت لي زوند ما كنستقبلهمش حتى كيرجعوا كيضربوا في واحد لوبستاكل ويرجعوا. لوبستاكل هو هذا في هذه الحاله كيمشيو من هنا يضربوا هنا ويرجعوا. المده الزمنيه قلنا هي 160 ناقص 10. 160 ناقص 10 هي 150 ميكرو سكوند. الا بغينا نحولوها للسكوند تعطينا 1.5 في 10 أس ناقص 4 اللي هي هذه. قسمناها على هاد جوج عطاتنا 11,25 cm. Voilà. On va la question numéro 4. Quatrième question. D'abord, comparer la largeur de l'hémisphère gauche avec la largeur de l'hémisphère droite. C'est bon? Donc, on va faire la comparaison. Je vais voir l'objectif de l'exercice. C'est la comparaison entre L et L'. L et L'. Alors, je vais faire la comparaison entre les deux largeurs. عندنا L نحاولو نحسبو L بريم كومباريو L مع L بريم. الوغ باش نحسبو L بريم نديرو ميم غولاسيون. عندنا عاوتاني في ديال لو حيت ليميسفير سوا غوش و بيان دغوات ديال الانسان راه كيتكون غالبا من الماء، الوسطين هو الماء. الوغ لا فيتوس غادي ناخدو 1500 كتساوي 2 L بريم عاوتاني على دلتا تي بريم امبليكو L بريم اش كيساوي؟ L prime كيساوي في دلو في دلتا تي بريم على جوج في دولو فوا دلتا تي بريم سيغ دو. ابليكاسيون نيميريك هي 1500 على جوج ونضربوها في دلتا تي بريم. الوغ دلتا تي بريم هي المدة الزمنية لا ديغ نيسيسير باش هاد لي زوند التراسونور غادي يديرو هاد لو شومان. غيمشيو حتى لهنا ونرجعو لهنا يمشيو ويرجعو. الوغ باش يمشيو ويرجعو كيديرو هاد لا ديغي هادي اللي هي هادي كاملة ولا هادي كاملة صافي ونقسم منها هادي باش نحسبو ليميسفير دغوات غادي ناخدو لو طون نيسيسير في لي دو زيميسفير غوش و دغوات ونقسم من ليميسفير غوش. الوغ باش يمشيو ويرجعو من هنا هي 310 تيوصلو لهنا ويرجعو هي 310. وإلا نقصنا منها هاد 100 إلا درنا هاد لا ديفيرونس 310 ناقص 150 300 بليتو ناقص 160 شحال كتعطينا؟ 310 ناقص 160 حيت هادي هي هاد لا ديغي هادي صافي. 310 ناقص 160 كتعطينا 150 ميكرو سكوند اللي هي هاد لا ديغي هادي. يعني لا ديغي نيسيسير باش هاد لي زوند التراسونور يمشيو يرجعو في ليميسفير غوش هو نيت لا ميم في ليميسفير دغوات اللي هي 150 ميكرو سكوند اللي هي 1.5 في 10 أس ناقص 4 سكوند. يعني ميم ديغي 1,5 10 بويسونس موان 4 سكوند. وإلا لاحظتو معايا هاد لا فالور هي هاد لا فالور نيت صافي. هاد لا فالور كتبقى لا ميم شحال لقينا فيها 0,11 متر اللي هي لا ميم. اش غادي نستنتجو؟
on déduit que L égale L prime. هذه هي لا كومباريزون. الوغ من هنا كيخرج واحد الاستنتاج ان هاد الدماغ ديال هاد الشخص نورمال عادي. علاش؟ حيت لا لارجور د ليميسفير دروات كيساوي لا لارجور د ليميسفير غوش. اي فوالا. دونك هذا هو ليكزارسيس. انتظروا معايا في التقديم المقبل ان شاء الله دي زوتر كوريكسيون دي ديفيرون تيب دي زيكزارسيس. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناه كوم سا اي جديد حطينا راه غادي يوصلكم ان شاء الله. الا عندكم دي كيستيون حاولوا تحطوهم كوم دابيتيد في لي كومونتير. اي بون كوراج بور تو الموند.